صناعة الأفلام صناعة جدا مكلفة، تكلف ملايين الدولارات وعشرات الشهور بس عشان تنتج فيلم واحد. وطبيعي لأنه الإنسان معصوم من الخطأ، فطبيعي جدا يصير فيه أخطاء، بس بعض الأخطاء تخلي المنتج يدفع دبل ميزانية الفيلم. واضح الحلقة هذه أنا لبست فيها قبعة المنتج وبديت أخاطب فريق الإنتاج عشان الفيلم الجاي، صح؟ معاكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم أكبر 5 أخطاء مكلفة في عالم الأفلام. قواعد نسجلها في دفتر عشان الكل يفهم التصنيف والترتيب. رقم 1 اعتمدنا على الخسائر المادية، يعني البقعة اللي كلفت أكثر. رقم 2 استثنينا البقعات اللي ظهرت في الأفلام الرخيصة وأفلام التلفزيون. وعشان يوصلكم جديد المراتب CGI بالسبسكرايب، جرين سكرين مع الجرس، ورجعها في البوست باللايك والشير. في المرتبة الخامسة قفزات دانيال كريغ. أساطير بريطانيين لعبوا شخصية جيمس بوند، وهي واحدة من أكثر الشخصيات اللي يتمنى الكثير من الممثلين تقديمها. آخر واحد كان بيقدمها هو دانيال كريغ. تعرف خردوات بوند؟ مرة ساعة فيها إبرة تخدير، ولا المظلة اللي تحمي من الرصاص، ولا أصغر مسدس في العالم. هذه البروبس والجادجتس اللي يخترعوها ودائما نحب بوند عشانها. On the side here, flat throwing knife. Press that button there. الزبدة في فيلم سكاي فول قدم واحدة من هذه الخردوات. Author PPKS 9mm short. There's a microdermal sensor in the grip. Encode it to your palm print so only you can fire it. نعم، مسدس يعمل بالبصمة وتطبيق توكل، المهم هو بالبصمة. وفي مشهد المضاربة والفرش اللي عند الكومودو دراجون فقع بوند كذا، الكل فقعهم، بعدين نزل هناك عند الساحة وإيش ومسك ذاك المسدس يبي يطلق. Good luck with that. وبعد التصوير ب3 شهور الفيلم وصل لمرحلة مرة بعيدة في المونتاج. جاء الإديتور اكتشف حاجة جدا جميلة وراح للمخرج سام مينديز. سام، فاكر لما جاك دانيال كريغ قال لك إنه هو بردان فعادي لو يمثل بقلفزات؟ ايوه فاكر يوم قلت له يا عم انت بوند سوي اللي تبغاه. ايوه صح، بس هو المشكلة انه كيف طيب مع مسدس البصمة؟ الممثل والمخرج جابوا العيد كده. هو المخرج قال له ما عليك يا خويي البس، وبعدين كلهم لبسوا يا حبيبي، لأنه إعادة تصوير المشهد ده لحاله يكلف ملايين، فما بالك بالمشاهد الثانية اللي كريغ كده قلفزات قال عادي أنا بوند. يا واد أنا لو منتج يا كان جلدتهم جلد. صراحة ما أعتقد، لأنه فارس وبراء أنا ما قدرت عليهم. عموما الموضوع عن حل مو بإعادة تصوير بل بالCGI. هو الراكور والكونتينيوتي هو اللي انضرب، مرة تلاقيه لابسها مرة مو لابس كذا. تعرف اللي الCGI خاص هنا مو مهم، لا هنا مهم زي كذا، عارف؟ هنا ممكن نقول انه راح لبسه يعني صاروا يكيسوا خلاص. ملايين اندفعت بالهبل للCGI عشان الترقيع، ويا ريت ظابط كذا اساسا لو تركز طالع في يده كذا حتلاقيها منفوخة كذا، وهي مو منفوخة عشان الجلوف يعني. تخيل سكاي فول كان حيتكنسل كله عشان الموضوع التافه ده. في المرتبة الرابعة الممثل الصاعد. باك تو ذا فيوتشر من أشهر وأفضل الأفلام في الثمانينات، يا راجل يعتبر أيقونة أفلام التنقل عبر الزمن. تخيل العظمة دي كلها على ورق كانت تترفض أكثر من مرة، وجات الفزعة من ستيفن سبيلبرغ كذا قال اسمع أنا حاب تفكير المخرج وأعرف كيف هو إيش بيسوي، فأنا حشوف له واسطة. وفعلا شوف له واسطة في استوديو يونيفرسال، وآخر شيء تمت الموافقة على إنتاج الفيلم بميزانية $19 مليون. يونيفرسال طبعا قالوا له اسمع يا خوي، فيلمك تعرف مين الممثل المناسب له؟ عندك يا حبيبي حيكسر الدنيا، الممثل المستقبل، هذا هو مستقبل التمثيل، إريك ستولتز، وتذكر الاسم على فكرة. المخرج بوب من البداية قال لهم اسمع انا ابا مايكل فوكس. قالوا له خوي يعني اسمع ستولتز حيشيلك، وبعدين هذا حقك، هذا مايكل فوكس عنده مسلسل شغال عليه ما ينفع. الكارثة الأكبر إنه ستولتز كان مرة شايف نفسه، شفت النفسية دي حقت يونيفرسال إنه هذا المستقبل، هو ترى عايش هنا. فدخل الفيلم هو مرة داخل بتمثيل درامي مليء بالأحاسيس، وبيطلع كذا اللي داركنس كذا بيطلعها في الفيلم. والمخرج فصل عليه قال له يا ابن الحلال الفيلم يعني فيه شوية كوميديا، إيش بك أنت؟ قام ذاك رد عليه فصل قال له أسمع السكريبت حقكم ده زبالة، فاهم؟
فاهم؟ وهاتك يا حبيبي مضاربه، المخرج يفقع في الممثل هذا. في الاخير المخرج قال له يلا بابا، امسك الباب وقشوه من المشروع. واخر شيء كذا المخرج باب كذا قال له يلا يلا من هنا، قشع امه من الست، يلا برا. وراح كذا قال لمايكل فوكس انا في الوجه تكفى وتعال معايا وكذا، اخرج من المشروع حقك وتعال. المهم كذا ايش، وافق وقال له يلا خلاص معاك انا، لا تشيل هم. الكارثه الاكبر انه اوكي صارت دي البقعه، بس يا خوي احنا صورنا حق شهر ونص، 6 أسابيع تصوير فن، ودي الفوتج دحين احنا. وعادوا تصوير مشاهد مرة كثير، لكن البقعة الثانية اللي طلعت لهم انه مايكل فوكس اكثر من ستولتز، فشكله صار مرة غبي جنب خويته جينيفر كذا، اللي طب يا حبيبي ايش نسوي؟ اسمع خلاص نمشي هذه الآدمية، وجابوا الممثلة ثانية. تخيل الليلة دي كلها كلفتهم اكثر من 4 مليون دولار زيادة بس عشان يكملوا يصوروا الفيلم. This is heavy duty, Doc. This is great. وفي النهاية الفيلم نجح وحقق أكثر من 350 مليون دولار، وستولتز طبعا جاله ندم السنين. يعني طبعا العبرة في القصة إنه المنتج لما يغلط عادي، ممكن يعني يغلط زي يونيفرسال أخطأوا عادي، وتصير معاهم إنه تعوض بالأرباح. فهمت قصدي يا فارس؟ في المرتبة الثالثة الجيتار المعتق. عام 2015 قدم كوينتين تارانتينو فيلم The Hateful Eight. Got room for one more. تارانتينو من المخرجين اللي إذا اشتغل على عمل كذا يحط كل شيء في حياته فيه، كذا قلبه كله يصبه في المشروع. في أحد مشاهد الفيلم الممثل كيرت راسل اللي قاعد يلعب شخصية جون روث المفروض ياخذ الجيتار من يد اللي هي دايزي ويقول لها إنه خلاص وقت الميوزك انتهى، ويدبج الجيتار في الجدار. حلوين؟ تمام. Give me that guitar. Music time's over. تارانتينو حبه للفنتج والآثار، يحب كذا يسوي كل شيء له معنى. يعني الجيتار ده حتى لو ما في أحد يعرف، هو جايب جيتار كذا معتق مرة، جايب جيتار عمره 146 سنة ومن متحف مارتن جيتار ميوزيوم، فقيمته يعني ما يقارب. لا يا شباب يا شباب، ده الأصلي ده الأصلي. لا يا شباب يا واد، شوف وجه الممثلة جينيفر كده اللي واو واو واو. لا يا شباب كده طالع في تارانتينو اللي زي ما انت ستيل رولينج على طول. He loves the fun of the process so much that it's not just that it's infectious, it's actually that much fun. هي دارية انه ده الجيتار اصلي، كيرت مرة متحمس وطبعا ما هو داري، وتارانتينو يا واد متكيف. اللقطة المفروض باختصار انه لما يسحب منها الجيتار يلا يا حبايب نسوي كت، وبعدين يلا نبدل بين الجيتارين، ندوله البروب اللي يقعد يكسره. تخيل الممثلة المسكينة جينيفر ليه تعلمت تعزف جيتار على ذا الجيتار، وكان يعني مو مسموح لها تاخذ البيت، تبي تتمرن عليه يقولوا لها لا ما تقدري. ويود جاء دا كيرت فجر امه. اصلا حتى نفسية الرجال صارت زي الزفت. 1 2 3 go. God, terrific. الجيتار كان آخر نسخة منه في العالم، يعني بالعربي لا يقدر بثمن، واضطروا يعوضوا المتحف بملايين عشان بس انه خلاص اساسا المتحف حرم، قال بعد كده ما عاد حنعير اي جيتارات، بالذات لحقون الافلام وبالذات الكلب تارانتينو. طبعا تارانتينو بالنسبة له الموضوع يستاهل 1000، يعني في الاخير شوف قيمته طلعت في ردة فعل الآدمية في المشهد. ردة فعل حقيقية 1000. في المرتبة الثانية الانسحاب التكتيكي. سونيك واحدة من أكثر الشخصيات المحبوبة والمشهورة في عالم الفيديو جيمز، ومن ظهوره في عام 91 انحلب أبوه في كل شيء، ألعاب، مسلسلات، أفلام، حرفيا كل شيء. مغامرات سونيك. وتحمسوا طبعا محبي سونيك 1000 يوم تم إعلان إنه في فيلم لايف أكشن راح يصير عام 2019، إلين نزل التريلر. Gotta go fast. يشب أهله شكله كذا يا أخي. Meow. تصميم زي الزفت. المشكلة ده رأيي، فما بالك بالمهووسين بسونيك. النت انفجر من قوة الانتقادات، انه ليش رجوله طويلة، ليش عنده اسنان، عيونه زي الزفت، ايش القرف ده. Gotta go fast.
من قوة عدم الرضا والتنمر والهاشتاجات اللي صارت على التصميم، الموضوع وصل لباراماونت ستوديوز والسيجا، انه اسمع خويي 99% من الناس ما هو عاجبهم، نحن 1% بس، ويمكن كمان مو عاجبنا الصراحة. وطبعا قدموا وقتها اعتذار انه ابشروا بعزكم، ما يصير اللي في خاطركم، وشغالين على التعديلات، وهذه العملية حتكلفنا يعني هي كلفتهم ميزانية 5 مليون دولار غير تكاليف طردة فريق السي جي اي حق اول. ما ادري بس طردة ولا كان في فرش، يعني من قوة المسخرة كانوا في ناس كذا ياخذوا كذا تعديلات انه شوفوا سونيك كيف المفروض يصير كذا، يوسعوا عيونه كذا، يعني هم صاروا الناس تسوي التصميم. لكن لما نزل الفيلم طبعا الناس كانوا راضين عن التعديلات، لدرجة انه طبعا خلاص حينحلب الموضوع، حيسوي جزء ثاني للفيلم هذه السنة. انا اقترح انه ما ينزلوا تريلر عشان تعديلات الجمهور، والله الوضع قلب في السوشيال ميديا كذا ما يطلبه المستمعون. في نقطات ثانية تستحق وجودها في هذه القائمة. في فيلم جاد فاذر مارلون براندو راحت عليه نومة وضيع يوم كامل بأجور عاملين ومواقع تصوير ومعدات وكلفتهم $40,000. I'm gonna make him an offer he can't refuse. في فيلم أبوكاليبس ناو، الأبوكاليبس ضربت موقع التصوير أصلا في الفلبين وقشت القرية حقت موقع التصوير. المخرج أصر إنه لازم نصور في نفس القرية، ورجعوا بنوها من جديد $1.5 مليون. فيلم رار اللي كانوا جايبين فيه أسود ونمور للست بدون أي مدربين، المنتج اضطر يدفع ملايين فوق الميزانية عشان علاج الفريق. She was bitten on the back of the head by a lion. Plus, she suffered leg fractures and needed skin grafts after getting thrown by Timbo while she was riding him. بقعت فيلم ذا كرو، استعملوا بالغلط مسدس حقيقي وانطخ فيه البطل اللي هو باندن لي وتوفى على طول. في وقتها طبعا طلع ترقيع للفيلم كذا، كان جدا مكلف وخايس في نفس الوقت. How many more times will you watch the full moon rise? Perhaps 20. And yet it all seems limitless. في المرتبة الأولى شنب سوبرمان. لما تشوف سوبرمان في فيلم جاستس ليج حتحس بشيء غريب كذا في وجهه، هو إيش اللي قاعد بيصير؟ فهذا الشيء جدا طبيعي. It's meant to wind like a river. It comes and goes. لأنه الفيلم أساساً قبل نهاية تصويره صارت لخبطة ومشاكل، زاك سنايدر انتحرت بنته فترك المشروع وجاء مخرج بديل، واللي جاء كذا بديل قال والله حنعيد يا شباب مشاهد لأنه يعني ما عجبني الفوتج فبنصور زيادة، فاحتاج هنري كافل حق سوبرمان لازم عندنا مشاهد، بس هو خلاص خلص الله يسلمك، يعني خلاص فركش تصوير مشي راح، دق عليه الرجال يموني هذا ما عليك. المشكلة إنه كافل قيده موقع مع باراماونت على فيلم ميشن امبوسيبل الجديد، بس فعلا قال لهم يلا ما عليكم اجيكم يوم واحد تصوير. الحمد لله وصل، بالله فكوا له الباب يا شباب. ايش اللوك ده ابو كامل اللي عامله؟ شيل الشنب بالله شيله. شنبك من جد مو سريع بالله، مو سريع ما تقدر تشيله. ليش خوي؟ تعرف انت سوبرمان وعشانه املط. You won't let me live. You won't let me die. بالضبط، رقعوا امها سي جي اي وطالع جدا رخيص وخايس كانه سكتش يوتيوب. كانه من جد كذا عامل بوتوكس كذا، ما انت داري ايش اللي قاعد يصير. And I get the exclusive. Yes, ma'am. غير انه الفيلم اساسا خايس، كمان شنب سوبرمان كمل الناقص، يا ما في ولا احد الا وطقطق واتريق، حتى محبي عالم دي سي. Floppy pencil mustache. It's supposed to be like riding. You want to Yosemite Sam? Wait, Nico with the nose. يا حبيبي اندفع $25 مليون بس عشان يرقعوا، يعني هو مو بس الشنب عشان ترقيعات مرة كتير، بس الشنب لحاله كان ماخذ نصيب الأسد زي ما يقولوا. Well, I knew you didn't bring me back because you like me. يا خوي شكله في الفيلم في السينز مرة غبي، تحسه كده هو ما يعرف يمثل ولا كده، تعرف زي اللي كده يخبوا اللبان او العلك من المدرسين كده، ما في شيء. وصار في تاريخ هوليوود انه هذا الشنب الحلو يعتبر اغلى شنب في العالم. الكويس انه زاك سنايدر عمل الدايركتورز كات حقه وانقذ المهزلة هذه. وبكده نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. شاركونا بقعات تعرفوها استحقت وجودها في القائمة، واعطونا اقتراحاتكم للحلقات الجاية من خلال الرابط اللي موجود في صندوق الوصف تحت. ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. فارس انا في نص الفيلم الجاي حاخذ اجازة، وخلاص انت جيب عبد الحميد وكملوا CGI. طيب